تعبتوا من السعال والكحة اللي بتيجي مع بلغم أو ناشفة؟ رح نحضر أقوى دواء أو شراب طبيعي للحلق والعلاج الكحة الناشفة أو اللي بتيجي مع البلغم، وطعمه أذكى بكتير من الدواء العادي. بتجهزوه بالبيت وبنفع لكل الأعمار، مكونات آمنة وكتير طبيعية. كملوا الفيديو للآخر ولا تنسوا تعملوا لايك، على فكرة عن جد زاكي. نبدأ بالزبيب والتين المجفف، رح يعطوا القوام الشبيه للدواء أو شراب الكحة، وفيهم سكر طبيعي بيعطي الجسم طاقة، وغير إنهم مليانين حديد يعني رح نستفيد منهم. وأهم مكون هو الزعتر الناشف، هذا المكون جدا رئيسي موجود بأغلب أدوية الكحة، لأنه الزعتر بيحتوي على الثايمول اللي بيأثر على المستقبلات الموجودة بالحلق، فبيعمل على وقف السعال. وغير إنه بيعالج التهاب الشعب الهوائية، ممتاز لمرضى الربو، بيعزز المناعة، مقاوم للجراثيم والبكتيريا والفيروسات. اطحنوا جميع المكونات، بعدين ضيفوا عليها مي مغلية، يعني لا تغلوهم مع بعض على النار. صفوا القوام ورح يصير معكم أذكى شراب طبيعي مقاوم للسعال والكحة. بتعرفوا إنه الزعتر من أقوى الأعشاب المضادة للبكتيريا والفيروسات، تحارب السعال والبلغم، جدا ممتاز لصحة الجهاز التنفسي. وصفتنا كتير زاكية، جربوها.